انا باغي نخدم وصافي في اي حاجة فيها الفلوس. Alors غنقول لكم واحد القضيه، هذا message ديال واحد الدري صيفطو. شتي في الحياه، شتي الا ما درتيش objectif وبغيتي هذا، بقيتي غير نخدم في اي حاجه، راه تجيك ديك اي حاجه، ما عمرك ما تت avancer، ما عمرك توصل داكشي اللي انت باغي. يعني الاكثرية ديال الناس صراحة تنسولهم les jeunes، تتقول ليه شنو بغيتي تكون، تيقول لك ما عرفتش. من هنا عام شنو تتصور راسك؟ ما عرفتش. هادشي عنده علاقة بالطاقة الجاذب، عنده بالطاقة ديالك، انك انت باقي ما فاهمش راسك شنو باغي. Alors حتى الكون ما تعرفكش انت اش بغيتي، تعطيك ديك الشيطه والعيانه، تعطي كل واحد شنو بغى، فهمتي؟ يعني اش يقول لك، على كل واحد ونيته وكل واحد اللي مكتبه ليه، ولكن راه انت اللي تتحدد شنو مشهي، شنو باغي تكون شنو. Alors ماشي غنخدم وصافي. Alors داكشي علاش الواحد عافاك يركز، اللي بغى شي حاجة يت concentra فيها. بحال دابا make-up artist، c'est vrai فيها الفلوس، فيها هذا، راه تقدر تدخل ما دير فيها حتى شي حاجه، حيت انت تمشي لداك الشيء اللي حتى علاقه. ولا شحال من واحد تيبقى تالف من هادي لهادي لهادي لهادي، باغيهم كاملين، ما تيدير والو. ركز شنو بغيتي، دير الهدف. دابا بغيتي تدخل مجال make-up artist، بغيتي تخدم مع فنانة في les projets، بغيتي ت avancer، بغيتي هذا، alors تتجلس مع راسك، concentra ها شنو بغيت. الخطوة الاولى، هذا العام الاول غادي ن développer راسي، غادي ن investir في راسي، خاصني نتعلم شي حاجه، خاصني كذا، ونبدا نقلب وندير les recherches وهذا، صافي تديرها في بين عينيك كتوصل ليها. والفلوس تديرها ثانويه. يعني حاول اول حاجة تركز عليك انت، حيت انت هو ال projet. هذا ال projet هذا خاصك تركز عليه انت، وهذاك ال projet ديالك هو اللي يجيب لك الفلوس، ماشي تنركزوا على الفلوس، فهمتي؟ الا ركزتي على الفلوس ما غاديش يجيو. اي حاجة تبقى تابعه تتهرب منك. اي حاجة ت concentrer تي على راسك و développer تي راسك وبديتي تبني في راسك وداكشي، داكشي الاخر تبدا يجي بوحدو. هذيك هي طاقة الثراء، هذيك الثراء ديال الثروة ديال l'énergie ديالك، شحال ما كانت راه يكون عندك كلشي، كاع داكشي اللي تشهيتي غادي يكون. OK، alors جلس مع راسك، هذه النصيحة اللي نقول لك. ركز شنو بغيتي، كيفاش تشوف راسك من هنا واحد العام، من هنا واحد 5 ans، شنو هما هذا، وتبدا شنو هما الخطوات اللي غادي ندير. بحال دابا بغيت نولي make-up artist، بغيت هذا، اول حاجة تنقرا، تبدا نشوف شنو خاصني نوجد في اين مجال، حيت المجال ديالنا مفتوح، افلام، كليبات، بغيت نختص في les mariées، بغيت داكشي les défilés de mode، بغيت les shootings مع les photographes، بغيت حنا ولا بغيت نخدمهم كاملين كاع، حيت انا في النوع اللي تعزيز عليا كاملين، حيت كل وحلاوتها. عشان ما تقول لي شفين اللي يعجبك، تعجبك زعما اكثر، واش les mariées ولا كاملين؟ les énergies واعرين. لا، les mariées عندهم واحد l'énergie واعره، les tournages عاوتاني عالم اخر، les shootings و les photographes، les défilés de mode عاوتاني داكشي stage الوحش، وهادو كاملين رائعين، فيهم c'est vrai تماره، اي حاجة فيها تماره، ولكن واحد l'énergie، واحد الطاقه، واحد هذا خاطر فيه des contacts، فيه بزاف ديال الحوايج. ركز شنو بغيتي، وماشي غير في المجال ديال make-up artist، شوف انت بالضبط شنو، واش make-up artist ولا شي حاجة اخرى، ودير plan A. بغيت نكون make-up artist، صافي، ما تبقاش تفكر لي في شي حاجة اخرى، صافي غنت concentrer على ال make-up artist. ونيت دابا مع الصيف ها هو داخل، غتشخض، هذا هو le moment. الناس اللي بغاو يقراو وبغاو ي avancer وبغاو هذا، surtout المجال ديالنا من المجالات اللي ما عمرهم ما يموتوا، بالعكس غاديين وغيكثروا. surtout دابا جاي المونديال، جايين des projets كبار في المغرب، جاي ما نقول لكمش. دابا اللي investa في راسو في ال domaine ديال ال make-up artist، ما عمر الكاميرا تخدم بلا make-up. Alors déjà ال domaine ديالنا رائع، يعني هذه هي الوقيته اللي الواحد يزرب على راسو قبل ما هذا. المجال ديالنا راه تيصفر، راه ما كاينش ال make-up artist، يعني vraiment الساحة خاويه. اللي بغى يت intégrer هذا هو ال moment، يلاه الواحد يبني سميتو، يشد les projets وهذا. وتبارك الله شحال من وحده قرات عندي، راه ما يمكنش فين مشاو، خداو، تعترفت بهم الدولة وهذا. وكاين bien sûr اللي مشاو ناسين عاصرين بشوية عليهم، حيت كل واحد وشنو، كاين اللي غادي ب starter وكاين اللي غادي طياره. شي اي واحد تيكون عنده هذيك ديال الهدف ودغيا خاصني نحيد عليه باش ندوز لحاجة اخرى، ما يمكنش كيفاش يمشي. Alors هذا هي اللي غنقدر ننصحك بها، دير l'objectif. الوقت دابا ما كاينش ديك العام طويل بشويه، دابا وقت السرعه، كلشي غادي طياره. Alors حاول تزرب، صافي. وكاين مع شي تساؤل ولا شي حاجة مرحبا.